خسارة، نقول خسارة. النقطة السوداء بكأس العالم هي خروج المنتخب القطري، لأن بصراحة الدولة والمسؤولين قاموا بعمل كبير طوال 12 سنة هذه. هيئوا كل شيء، البنية التحتية، الملاعب، هيئوا حتى الصحافة المكتوبة والمرئية والمسموعة. اليوم قطر معناتها العالم الكل أبهر ما قدمته قطر في المونديال هذا، لكن خسارة. لأن بالنسبة لي أنا كرة القدم هامة جدا، كانت تعطي إضافة كبيرة لقطر لو مر إلى الدور ولو حتى قدم مستوى جيد. لأن اليوم سواء في المباراة الأولى أو المباراة الثانية المنتخب القطري ما كانش موجود، ماهوش حاضر للبطولة هذه، البطولة الكبيرة. خسارة بالنسبة لقطر والمواطنين والمسؤولين القطريين، لأنه تمنوا أنه قطر معناتها تمشي البعيد. لأن اليوم شاهدنا معناتها الجماهير، تلاحم الجماهير بين بعضها، الأجواء في المدينة، في المدن الكل القطرية. اعتقد انها اجواء كبيره ما شاهدناش حتى في روسيا، ما شاهدناش في البرازيل، ما شاهدناش في جنوب افريقيا. الجماهير منذ الصباح متلاحمه، هناك انسجام كبير بين الجماهير، وهذه هي قوه كره القدم، انها تقرب الشعوب. واليوم قطر قربت الشعوب بهذا المونديال، والتألق الكبير للفرق العربيه ان شاء الله. لان اليوم اول مره تونس تلعب ضد امام 30,000 متفرج تونسي، اول مره السعوديه تلعب امام 30,000 متفرج، وهذا هام جدا. كانت مسانده كبيره للمنتخبات العربيه الجميع، حتى المغرب. ولهذا ان شاء الله تواصل تألق المنتخبات العربيه، وخساره معناتها خروج المنتخب القطري.